هيتكلم عن ازمه when not ازمه. ألف شكر يا دكتورة علياء، وشكرا للتشير بيرسون. وفي الأول لازم أشكر الدكتورة حنان لدعوتها الكريمة ليا، وكل طاقم الرعاية المركزة في عين شمس. وطبعا أنا مش شايف الدكتور طارق، بس لازم برضو شكري يوصله. وبعدين أنا مش غريب عن عين شمس، إحنا الزقازيق على فكرة ما أعرفش أنتوا تعرفوا كده ولا لأ، مؤسسة تأسست برانش من عين شمس. فيعني انا عين شمس يعني فيعني المحاضره النهارده يعني هتكون لطيفه جدا، واتمنى انها توصل بمعلوماتها. احنا كلنا بيجي لنا الاطفال وكتير جدا بنشخص ازمه بسهوله جدا، واحيانا بيبقى وسط الشغل ده بنلاقي فيه حالات لا ما هياش ازمه خالص. فهل يا ترى ازاي نقدر نوصل للتشخيص بتاع الحاله تبقى ازمه او نون ازمه؟ فخلونا نبدا ونقول الازمه الاول عشان نبقى عارفين على اساس كده هنشخص الازمه. الازمه عباره عن كلمتين اللي هي الكاف والهويس اللي بيزيدوا بالليل والايرلي مورنينج. ولو الطفل ده عمل مجهود هيحصل عنده بريثنس وشيست تايتنس، بس في شرط، الكلام ده لازم يكون ريكارنت وريفرسبل، واحنا بنشخص نعمل رول اوت للاذر حاجات اللي بتعمل لنا الكاف والهويز اللي بيجي بالشكل ده. ريفرسبل يعني ايه؟ يعني لما ادي اصابه يتحسن، ولو اديت اكس اس لمده شهر مثلا بنلاقي الموضوع بيتحل. خلاص؟ ريكارنت اول اتاك لاي طفل في اي سن يجي لي بشيست ويز I have to consider other etiology. ممكن يبقى الكريتيريا بتاعته ماشي مع الازمه، بس في دماغي لازم يبقى في ريكارنت هيستوري، زي الابيليبسي كده بالظبط، قريبه من الابيليبسي بس مش زي الابيليبسي يعني. الرول اوت اذر ايتيولوجي لازم نفهم ليه، لان لو عرفنا ازاي التشيست ويز هيحصل، كل الستراكشر اللي جوه الثراسيك كيج ممكن تعمل لي تشيست ويز، سواء حاجه بالمونري او اكسترا بالمونري. البالمونري اليومنال زي الازمه، الانترا اليومنال زي الفورين بودي، اكسترا الاكسترنسك زي لما يحصل حاجه في الليمف نود او برونكوجينيك سيست تضغط لي فهسمع الهويز برضه. الاكسترا بالمونري حاجات كتيره جدا، الكاردياك يعمل، جي اي يعمل، الميون ديفيشنسي يعمل، فعندي حاجات كتيره جدا. فبالتالي لازم ابقى برود مايندد وعارف ان انا مش مجرد بس هي الازمه الحاجه الوحيده والبديل بتاعها حاجه ولا اتنين، لا في عندي حاجات لوت اوف ليست لازم نتابعهم ونعرف ايه اللي موجود عندنا ونقدر نشوفها. اول حاجه انا هتكلم على كذا كيسز فورين بودي بسرعه، لكن هوقف واحده لان عشان التايم يبقى مهم. الطفل ده جالنا، ودي طفل معظم الحالات او كل الحالات تقريبا ليا الكيس. زياد ده كان عنده 4 سنين لما جه، وكان عنده سادن كاف، دي اول نقطه، وعنده ديفيكالت بريثنج شورت بريس، وعنده ويز، ما كانش عنده كولد ايبيزود قبلها. نقطه مهمه دي لازم نفكر فيها كويس. الام قالت لنا ان هو ما كانش بيشتكي قبل كده من كحه، لا يعني لما يجي له نزله برد الكحه بتاعت اليوم والاثنين وخلاص، مش اكتر من كده خالص. مصطفى الويت والهاي بتاعه ما عندوش اي مشاكل فيهم، يعني طفل سليم وكويس قوي. النقطه المهمه هو عنده بايلاترال شيست ويز، يعني عادي جدا يبقى ازمه. طيب الكي بوينتس عندي هنا همشي فيها ازاي؟ اول حاجه لازم يبقى في دماغنا شويه الجوريزمات كده واحنا في كل حاجه بنشتغلها. اول حاجه لو الطفل جاي لي بصادن كاف او بصادن هويز، لازم اسال سؤال مهم جدا، هل في كورايزال سيمبتومز ولا مفيش كورايزال سيمبتومز؟ يعني في ابر ريسبيراتوري ولا مفيش ابر ريسبيراتوري؟ اللي فيه ابر ريسبيراتوري ده موستلي هيبقى فاير انديوسد هويز. طيب لو مفيش زي الولد ده، مفيش عندي نوت بريسيدد باي كولد، لازم نفكر في الفورين بودي. رقم واحد لازم نفكر فيها في الفورين بودي. طيب هل يا ترى هتبقى قاعده؟ لا، احنا بنحط موست كومن عشان نبدا نفكر بالراحه. طيب الفورين بودي لازم الطفل يجي لي بشوكينج؟ لا مش شرط. 50% من الحالات الام ما بتشوفش والطفل ما حدش بيشوف هو بيشرق، فبالتالي ما عنديش هيستوري في نص الاطفال اللي جايين لي بالفورين بودي. ده مش كده وبس، ده الشيست ويز اللي هي بايلاترال اللي المفروض الفورين بودي لما يدخل يعمل لي في المكان بتاعه شيست ويز، لكن في ريفلكس ممكن يعمل لي بايلاترال، وده كومن مش حاجه قليله. فبالتالي نقطه مهمه جدا. ده اللي اسوأ منها بعض الحالات اعملها اكس راي ما طلعش فيها حاجه، فدي لازم ابقى فاهم الكلام ده. فالفورين بودي
هاي اندكس اوف سسبيشس. مش هيجي لي الطفل زي ما موجود في الكتاب يونيلاترال هويز مش عارف ديمينش ايرث في الحته الفلانيه، لا انا ممكن ما الاقيش كده، الاقي بايلاترال هويز والاكس راي كمان مضلله، زياده الاشعه بتاعته. فبالتالي انا لو حطيت هاي اندكس اوف سسبيشس عشان اشخص الفورين بودي ده مهم جدا، وهنلاقي حالات كتيره بقى ممكن تمر قدامنا بالفورين بودي. طب النقطه الثانيه اللي لازم رساله عشان الفورين بودي دي التراكيه، وده البايفوركيشن، وده الرايت مين برونكاس والليفت مين برونكاس، ونقول ان الفورين بودي يروح للرايت سايد، مش كده؟ الاناتوميكال بيقول كده. طب ممكن نغير المعلومه دي شويه، لحد 4 سنين الليفل بتاع البايفوركيشن ايكوال في الاطفال. وفي بعض الدراسات اللي بعد كده كمان، بعض الدراسات بالذات اللي بيشتغلوا بالسي تي ودراسات السي تي والكلام بيقول لا لحد بعد كده كمان. بمعنى تاني لو جالي طفل عنده ليفت سايدد فورين بودي مش ابنورمال في الاطفال. فلازم نبقى فاهمين ان الاطفال لايبل بالذات اللي تحت 4 سنين لرايت وليفت سايدد فورين بودي مفيش عندي مشاكل فيها. ده مش كده وبس، لازم افكر في الفورين بودي مش اكيوت بس، في الكرونيك. الطفل اللي بديله علاج وما بيتحسنش وفي عنده حاجه لازم ادور على سبب تاني. اهمهم في مصر وفي البلاد بتاعتنا بالذات اللي فيها لب وفيها الحاجات اللي الولاد بيلعبوا بيها كتير جدا، احطها في دماغي. وانا فاكر مره كنا في اقولها لان المكان محترم جدا والناس كانت محترمه جدا في كفر الشيخ، اساتذه الثراسي كانوا بيعرضوا حاله نجلكتد منهم لمده اكتر من سنه وهي كانت فورين بودي. وهم امنا جدا ان هم شرحوا الكلام ده، ان الاشعه من تاني اشعه يا دكتوره ميرفت هم بيشرحوا كده من تاني اشعه فيها ايفيدنس بس مع سرعه بتاعه الشغل نجلكتد. فناس محترمه جدا ان هم بيعرضوا كده. فالكرونيك كاف والكرونيك ويز ممكن احط باستمرار الفورين بودي قدامي. ندخل على حاجه ثانيه. الطفل ده عنده 14 شهر، عنده ريكارنت شيست ويز وكاف وريكارنت كاف وعنده شيست انفكشن ونو فاميلي هيستوري اوف الرجي اور اتوبي، يعني بيستبعد لي الكورنر جزء كبير قوي من الازمه. نو هيستوري اوف سموكينج ان ذا فاميلي، يعني ما عنديش ريسك فاكتور، لكن الطفل ده اندر ويت وبالاكزامينيشن بتاعه عندي كريبيتيشن وبيز. هفكر فيه ازاي؟ هل يا ترى ممكن اخد بوينت او 2 من الحاجات اللي انا عملتها اعملهم هايلايت عموما؟ الايدج مهم جدا ابدا افكر فيه. الاندر ويت لازم افكر فيه، ليه هو اندر ويت؟ طب الايدج خلونا نشوفها كده. نيونيتال بيريود، في حد يقول لي الكرايتيريا بتاعت الازمه في النيونيتال بيريود؟ في كرايتيريا للازمه في النيونيتال بيريود بالتاكيد يعني، ولا ايه رايكم؟ مفيش ازمه في النيونيت عشان نبقى بس، اصل هي انا بسال سؤال تهكمي عشان نبقى يثبت شويه. مفيش ازمه في النيونيت. الهويز في النيونيت كونجنتال نمونيا اسبيريشن مالفورميشن سيستيك فايبروزيس بي دي، مفيش خالص. فارجوكم مفيش مكان للازمه في النيونيت. طب في السنه الاولانيه لازم تاخدها بصعوبه جدا، وعشان كده الازمه من سنه لما اجي احطها بالظبط لما فوق، لان قبل السنه دي لازم رول اوت كل حاجه، مش بسهوله احط الختم. ما يتقالش كده هلاقي فيه انفكشن ريفلاكس اميون ديفيشنسي اكسترا بالمونري برونكو بالمونري سبليزيا اللي الطفل دخل حضانه وقعد فتره طويله وفنتليتور والقصه احنا عارفينها كده. الازمه مش هي البرايورتي عندي في الفتره دي. فالطفل 14 شهر تقريبا سنه ما فيش عندي برايورتي هنا للازمه. ماشي؟ طيب تعالوا برضو نفس الالجوريزم، هتلاقوا الجزء ده اي هاف يعني اعمل كل جهدي عشان اشوف اذر ايتيولوجي غير الحاجه السهله اللي اقول عليها ازمه، اللي هم ايه؟ انا عندي شيست كيج في 4 حاجات، هارت جي اي ميديستاينم لانج، لازم ارول اوت الحاجات دي ولازم امشي بالتدريج اشوف فيها ايه. تعالوا نشوف بالراحه كده. الطفل ده كان طف تراكيو اسوجير فيستول. النقطه اللي انا جايب الحاله دي وبقولها دي نقطه مهمه جدا، ازاي اخد الصبغه بتاعت اعمل الصبغه بتاعت الطف ده؟ هل اخليه يبلع؟ هو الاساس بتاعي هو ال في نعم المنظار فعلا، المنظار هو اللي بيشخصها احسن، لكن لما هعمل صبغه هل يا ترى هي ال بتاع ما نديش الطفل يشرب الصبغه
لازم ادخل الرايل تيوب لحد الاستومك، توصل لي لحد الاستومك هنا، وبعدين احقن الصبغه بتاعتي، وهي الاساس بتاعنا هو الباريوم، انا قاعد اقول هي الاساس عشان اقول الباريوم، واسحب الرايل بتاعتي. وانا بسحبها تحت السكرين، لان في عندي هنا ان كوردينيشن في الحته دي في السوالوينج هنا، فبيحصل لي حاجه اسمها سبيلنج اوفر. فلو خليت الطفل يبلع لي الصبغه دي ممكن يحصل لي سبيلنج اوفر، يبان لي كان في طفل. فبالتالي لازم احط الرايل. دي نقطه مهمه جدا لما ابعت طفل يعمل بالكلام ده. لو ما عنديش منظار، لو منظار صح هو ده الاساس، لكن الصبغه لازم احط الرايل واملاها واسحبها واحطها تحت السكرين لحد ما يبان لي ان في الكونكشن دي واوصل للتشخيص. طبعا الطف او التراكيوسيجير فيسترا دي النورمال، دي الاتريتيك بارت ويز كونكشن من ابر بارت او كونكشن من لور او باي كونكشن، او يكون اتش تايب اللي بتدوخنا ساعات ولازم احطها في دماغي باستمرار في الديفرنشال دايجنوز بتاعت الكاف والهويز والريكارنت انفكشن والحاجات دي كلها. الحاله دي مهمه اللي هنقولها تانية دي. طفله مريم دي ريال كيس، كل الحاجات دي ريال كيس، ما هياش. مريم دي كانت من المنوفيه، 11 سنه، وهي نون ازماتيك وبتاخد نيبولايزر واورال سترويد، واتماتت عشان ريكارنت فيفر وديسنيا، وهي ماشيه باستمرار على انتي بيوتيك نيبولايزر وحاجات زي كده. لكن لما اجي اعمل اناليسيز للكحه بتاعتها الاقيها ويت وانكريز ان ذا مورنينج وافتر اكسرسايز. في عندي اكسبريشن من كميات كبيره ملونه، ممكن تبقى ابيض ممكن تبقى اصفر والوان كتيره جدا. الكف هنا ما يخليناش نفكر في حاجه ثانيه، وهي 11 سنه، وعلى فكره هي عندها لونج هيستوري اوف ازمه وبتعالج بالازمه، ما حدش انتبه اطلاقا من الحاجات دي. طيب انا ما عندهاش هيستوري لاي حاجه ثانيه، لكن هي جايه لنا بالفيفر والديفيكالت بريسنج والكاف. تعالوا شوفوا الاكزامينيشن بتاعها. الفيتال ساينس طبعا تكبني بتاكيكارديك، بلاد بريشر كويس، لكن دي ساتوريتد، عندها ساينوز وعندها كلابينج، ها ستانتد، ويت وهاي قليلين، وعندك ريبيتيشن وبيز. في سيستوليك مارمر، هي كانت من الانيميا، ما كانش اكتر من كده، ما كانش من حاجه ثانيه، وما عنديش حاجه ثانيه. تعالوا شوفوا الاكس راي بتاعتها. البلين كويس، هلاقي فيه سيست، ها مش اقفي بقى، اها هنا مثلا، وهنا اها في ترام تراك قدامي، ده اير واي هلاقيه عامل زي الترام تراك، حاجات برونكيكتسس. نشوف كده سنج ترينج قدامي هنا واضحه جدا اها، ترام تراك موجود. لما اجي في الاشعه اللي بعدها في جريب موجوده، ها كأن ماسك شويه عنب في ايدي، دي برونكيكتسس اللي هي تبدا باوبستراكشن او بانفكشن، ولو في اوبستراكشن يحصل انفكشن، الاثنين هيدوا لي ديستراكشن للاير واي ابيثيليوم، سواء بدات بامبيرد ميوكوسيلري ميكانيزم لو كان برايمري سيل ديسكاينيزيا، او سكندري، لان في عندنا سكندري سيل ديسكاينيزيا. كل الاطفال اللي هم هانديكاب، اللي هم عندهم نيورولوجيكال بروبلم، عندهم سكندري سيل ديسكاينيزيا، فبالتالي البرونكيكتس هتكمل، لان هيحصل كولونايزيشن ويحصل لي ديستراكشن ليتر اون. وعندي منها انواع كتيره جدا. السلندر ده اللي بيعمل لي ترام تراك، السيستيك دي اللي ممكن سنج ترنج تبان لي، البانش اوف جريب هلاقيها لو كانت فاريكوز، ها. والاسباب بتاعتي كتير، انفكشن سواء تي بي او نون تي بي، ميكانيكال زي انترنسيك او اكسترنسيك فاكتورز زي الليمفنود موجوده، لو كونجنتال ديفكت في البرونكيال اير واي، لو عندي ابنورمال ميوكاس سكريشن زي البرايمري سيل ديسكيزيا والسيستيك فايبروز والحاجات دي كلها، اميون ديفيشنسي، انفلاماتوري باول، كونكتيف تيشو، عندي اسباب كتيره جدا، لكن لازم ابقى صاحي فيها. وعشان كده ده المهم، امتى اتوقعها؟ لو اي طفل عنده كرونيك برودكتيف كاف زي مريم دي بالظبط، لو عندي بيرزيستنت بيرتاسس لايك كاف، البرتاسس طبيعي ممكن طفل يقعد يكح لحد 3 شهور، بنسميها 100 داي كاف، لكن لو قعد 6 شهور لازم اتوقعها. لو عندي سيفير نيمونيا او ريكارنت نيمونيا، الاخطر لو عملت كلشر وطلع لي المايكرو اورجانيزم بتاعت البرونكيتس فيها سودوموناس وفيها الحاجات دي. لو عندي بيرزيستنت فيزيكال ساين او سيست راديوجرافي لازم افكر فيها واهتم بيها جدا. لو الطفل ده سي اف
او بي سي دي او بي اي دي. بي سي دي اللي هي برايمري سي ديسكينيزيا، والبي اي دي البرايمري اميون ديفيشنسي. وبالذات لو الطفل ده انا غلط وشخصته ازمه ولقيته ما بيستجبش، فبالتالي انا لازم احط هاي اندكس. الطفل اللي جاي لي برودكتيف كف وبيجي لي مع الايرلي مورنينج كف والكلام ده لازم احطه في اعتباري ان هو مش ازمه وحاجه ثانيه. الطفله دي نفس الحاله ونفس القصه، ودي الاشعه بتاعتها عشان ما نطولش، نفس الاشعه ونفس السيستيك دايليتيشن بالديفرنت باترنز اللي احنا اتكلمنا عليها. نعم اللي هي مريم. ما دي المشكله، ما كانتش ازمه، هي ونجلكتد جدا، يعني 11 سنه. يعني ده عمر ده 13 سنه، تخيل لما يتشخصوا وهم في السن ده. مريم الكلابنج واضح جدا وستانتد، يعني ازاي اشوف طفل عنده كلابنج وما افكرش فيه ان هو حاجه ثانيه؟ نعم ما انا بقول لك يعني، فبالتالي لازم نفكر. ما هي دي الحالات دي عشان نفكر. الازمه الطفل جاي نورمال بيجري ما فيش عنده اي مشاكل خالص، لكن ما هوش ستانتد، ما هوش عنده كلابنج، ما عنديش اي بروبلم ثانيه تقول لي ان هو عنده شيء ثاني. معلش احنا المناقشات في ثواني، التايم از اب، فهنخلي مناقشه حضرتك في الاخر لان عندنا وقت للمناقشه. عاملين 15 نشكر. لا هي 20 دقيقه. هي بس خلينا اي ديسكشن خليه في بس الاخر. عندنا وقت في الديسكشن في الاخر ان شاء الله. انا المفروض مسافر، هقعد معاك ساعه. انا هبدا الحاله دي انها حاله فيري انترستنج وهكتفي بيها عشان الوقت. شايفين هنا، انتوا عارفين ازاي بنقرا السي تي؟ السي تي في منتهى البساطه لو عندنا فتحه بس زي الفتحه اللي فوق احنا بنتكلم على الابر لوب. لما يبدا يحصل لي الفتحتين ابقى اشوفهم، انا بتكلم على الرايت ميدل لوب واللينجولا في الجهه الثانيه. لما الاقي الهارت بدا يتكون وبدا يبقى ظاهر قدامي انا بتكلم على اللور لوب. فشوفوا الليجن هنا بادئه معايا هنا بالظبط في الميدل لوب، وفي عندي في اللينجولا، واخد كمان ماشي معايا في اللور لوب. طب نشوف اللي بعدها، نفس الليجن موجود. الطفله دي جت بالظبط كده الهيستوري بتاعها انها كان عندها نمونيا واتعالجت. الاشعتين الفرق بينهم حوالي اسبوعين. فانا الحاله كانت معايا، فانا قلت لهم لا خلاص اسبوعين ده شيء طبيعي، السي تي يبقى بريزيستنت فايندنج بتاعه اسبوعين وثلاثه وكمان شهر، نبقى نعيدها تاني. غابت الطفله ورجعت بعد 4 شهور، مش بعد شهر ولا 2، نفس الليجن موجود. ولو شفنا الاشعاعات كده كلها جنب بعضها هتلاقي الليجن واحد اهو، 3 اشعاعات. صح؟ نفس الليجن، مفيش تشينج خالص. لازم نفكر. طفله عندها ونورمال في المره الاخرانيه دي نورمال جدا، عندها كحه بس، كل ما عندها كحه بس. دي جانا طفله من الاسماعيليه فعلا، واتشخصت انها ازمه شويه، خدت انهيليشن والبور ريسبونس، وعندها ريكارنت فيفر وادميتد اند تريتد فور نمونيا. كان لازم نعمل برونكوسكوبي، والبرونكوسكوبي بتاعتنا كانت كده. شايفين في الباص موجود في اللنج بهذا الشكل، وكان طالع لنا ستريبتوكوكال نمونيا عندها. دي بروتراكتد بكتيريا برونكايتس. اللي هي يعني ايه بروتراكتد بكتيريا برونكايتس؟ الثلاثه اورجانيزم دول الستريبتوكوكال نمونيا وموفلس انفلونزا ميراكسيلا كاتراليس افتكروهم في 3 اماكن في الشست: الساينوسايتس، الاوتايتس، البروتراكتد بكتيريا برونكايتس. والتريتمنت اموكسيسيلين كلافولينيك اسيد بالهاي دوز بتاعه. والبدائل بتاعتهم الثيرد جنريشن كيفالوسبورين او الماكروليد اللي احنا ممكن نستخدمهم، لكن هو العلاج الاساسي الاموكسيسيلين كلافولينيك اسيد. هل يا ترى الفيرال ممكن يبقى كو انفكشن معاه؟ بالذات الادينو راينو فيروسز. طب يعني ايه بروتراكتد بكتيريا برونكايتس؟ طفل بيكح 4 اسابيع. كح 4 اسابيع، ما عنديش ريد فلاج لاي حاجه ثانيه. ولما اديله انتي بيوتيك بالذات الاموكسيكلاف مش 5 ايام ولا 7 ايام، ده 14 يوم يستجيب. لو ما استجابش ازود 17 تانيين. لو ما استجابش اعمل له برونكوسكوبي، لان ده هيدخل لي في مشاكل ثانيه. طيب لو هو حاجه اسمها بروتراكتد بكتيريا برونكايتس مايكرو، هم نفس الحكايه، الكاف 4 اسابيع وياخد العلاج يستجيب بيه او ما يستجيبش ندخل في انفستيجيشن، بس بشرط لما اعمل برونكوسكوبي
واطلع البال هلاقي في عندي بكتيريال كاونت بتوصل 10 اس 4، بس بشرط ما يكونش عندي بورديتيلا بيرتاسيس ولا مايكوبلازم. هم الثلاثه اورجانيزم اللي احنا بندور عليهم. واحيانا ما يطلعليش حاجه في الكالشر بوزيتيف مع استخدام الانتيبيوتيك بطريقه عشوائيه اللي بتتم في مصر. البروتراكتيد بكتيريا برونكايتس هي السكه عشان يحصل لي برونكيكسس وكورونيك سبتيف لانج ديزيز. انا خلصت، هم حالتين بس هنقولهم بسرعه عشان ما ننساهمش. مش كل حاله اللويز هتبقى ازمه. البرونكوجينيك سيست واحده من الحاجات اللي بنلاقيها بتبقى كتيره، مش كتيره يعني موجوده، واحنا عارفين عندي حاجه اسمها فورجات. اللنج دي جايه من الفورجات، اللنج جايه من الفورجات. فواحده من الفورجات انومالي ان يحصل لي برونكوجينيك سيست او حاجه اسمها اسوفيال دابليكيشن سيست، فدي بنلاقيها بهذا الشكل. النقطه الثانيه ما ننساهاش الفاسكولار رينج. الفاسكولار رينج يقول لك كومبليت وانكمبليت. كومبليت يعني واخده الاسوفيجاس ومعاه التراكيه او الاير واي. الانكمبليت واخده حاجه واحده بس، ولازم نفكر هي الكومن بتاعهم الدبل اورتيك ارش، لكن في عندي حاجات سب كليفير ممكن يعمل، وهي ممكن تجي لي بكمبريشن على الجي اي او على الريسبيراتوري، فممكن تاخد اللاركس فتعمل سترايد. الاير واي تحت هتسمع لي الهويز اللي انا بشوفه ده، ودي نقطه مهمه ولها كلينيكال ساينس لطيفه جدا، انك لو العيان بتفحصه ولقيت الهويز بيروح ويجي خلي العيان يعمل هايبر اكستنشن للنك، ده ممكن يفرد الاير واي بعيدا عن الفيزلز فيختفي الهويز. انا بقى هقول الهوم تيكن مسج بس خالص. الهوم تيكن مسج انا هقولها ريد فلاجز مش هوم تيكن مسج. اي سيمتومز من الولاده او في السنه الاولانيه من فضلك مش ازمه. اي انيشال سيمتومز وبالذات لو مع شوك، لان احيانا احنا الام تقول لك ده الواد شرق وانت تطنش الحكايه دي ما بتسمعهاش، ودي في احد الدراسات ان 30% من الفولين بودي ما بتشخصش لان الدكتور ما بيسمعش كويس. لو طفل عنده فومتنج اند كرونيك دايريا، لو عنده فيرال سترايف، لو عنده كاردياك سيمتومز، لو عنده فينجر كلابينج، الاخطر لو فوكال لانج ساينز وبتثبت لازم لا زي بتاعه البروتراكتيد بكتيريا برونكايتس دي، لا دي لازم تقف قدامك. لو عنده كونتينيوس ويز، لو الاهم بديله علاج وما بيستجيبش. دايما في الازمه انا بعمل ريجل ايفالويشن للطفل قدامي، فاقوم قايل حاجتين، يا اما هو ديفيكالت تريت ازمه او هو بديله العلاج لكن هو ما بيستجيبش. اول خطوه لازم اعملها لازم اراجع نفسي اذا ازمه ولا لا، وبعدين اراجع اذا كان بياخد العلاج صح كومبلاينس. كلمه كومبلاينس يعني ياخد 80% من التايم بتاعه، يعني لو هو بياخد علاج لمده شهر على الاقل 25 يوم يتاخد، لكن لو خده 20 يوم يبقى ما خدش العلاج، يبقى لازم اعيد العلاج من تاني. اليوز اوف انهيلر لو ما بياخدهاش صح يبقى اتاكد عليه. الكوموربيديتي والريسك فاكتور، الاب اللي بيدخن والحاجات دي، كل الكلام ده سليم هيبقى دخلت في الازمه ريزيستنت ثيرابي، بس الاول لازم اتاكد ان هو ازمه ولا لا. واشكركم جدا واتمنى يكون المحاضره مفيده.